أنا أحبه وأحب كل مين يحبه. فهمتي كلامي؟ لا يا خلف ما فهمت. أنا فهمك. أنا أحب عفار قد عيني اليمين، وأنت أحبش بعد قد عيني الشمال. تحبني؟ أنا ما أحبش مشان خاطرك شيء، أنا أحبك مشان خاطر أخوك عفار. عفار عين وأنت الثانية. حياك الله يا خلف، وحنا بعد نحبك. يا جملة أنا ودي أحكي لك سالفة صغيرة. إي قول وأنا أسمعك يا خلف. أنا بزماني حبيت ناقة جارتي مغطيان. حبيت ناقة؟ إي وعشقتها عشق عنتر لعبلة، وكل يوم كل يوم تصبح وتمسى بشوف. أنت تحكي بعقلك يا خلف؟ إي تعرف السبب يزول العجب. وش السبب؟ السبب يا جملة عندي بعير أحبه كثير. بعيري ويش ساوى؟ حب ناقة جارتي مغطيان. وأنا ويش سويت بعد؟ حبيت ناقة جارتي مغطيان مشان خاطر بعيري. ليه تضحكي؟ وكاد إن الشيء تظنيني إني مهبول. سلامة عقلك يا خلف. الناس بعربنا يقولوا عني مهبول. أكذبهم وأصدق نفسي ولا صدقهم وأكذب نفسي؟ لا يا خلف، كذبهم وصدق نفسك. الناس يقولوا عنك مهبول لأنك ذكي وقلبك طيب. الله أكبر الله أكبر يا جملة، وشلون عرفت أنه ذكي من غير ما حكي لك؟ مولها شطارة يا خلف، الذكى باين بعيونك. بس الحقيقة يا جملة ما أخبي عليك، أنا مهبول. تدرين شلون؟ شلون يا خلف؟ حين تقوم معركة بيننا وبين العدو أنزل للمعركة بلاي عقل، أغمض عيوني وقطع لك رؤوس الفرسان مثل رؤوس البصل. حياك الله يا خلف، رجال يكونوا مثلك يا بلا. اي انا اشجع رجل عشيرتنا بليالي الشتا المظلمه، ادخل على شق خالي وانا راكب على الضبع وما اسم نقرونه. ليه تضحكي؟ وكاد انك ما انت مصدقه كلامي. يا ذاك الله يا خلف، الضبع ما له قرون. لا هو ما له قرون، بس وش يا خلف؟ الحقيقة الضبع اللي أنا جبته مألف وطلعت لقرون. إي الحين صدقت قرون ضبعك يا خلف. الحمد لله إني صدقت، الحمد لله. قول لي يا خلف، أنت متجوز ولا لا؟ ليت أسأل السؤال. لا أريد أعرف إن كنت متجوز ولا لا. لله ماني متجوز، الكذب عيب. وليه ما أنت متجوز؟ وش اللي موخرك؟ قاعد انتظر نصيبي. يا زين بخت البنت اللي ودها تتجوزك، عمرها ما تشوف الهم. بخاطرك يا خلف. اي صحيح، بخاطرك بخاطرك.